اسهل وبن طاجين كنديروه نهار الحد اولا فاش نكونوا مزروبين. هنا ناخذ واحد جوج مطيشات ونص، واحد نص بصله. غادي نحكو المطيشه والبصله، الكفتة، ثلاثة دراسات ديال الثومه، جوج وريقات زيت سيدنا موسى، العطريه انا نقولها لكم au fur et à mesure، و bien sûr شوية د الربيع. هنايا البصله كنحكوها هكا، كنحكوها في حكاكه الغليظه، مطيشه كنحكوها في الحكاكه الرقيقه، معلقه ديال السكينجبير. هاد المعلقة راها عندي صغيرة، انا نوريها لكم من بعد. يعني معلقه العادية ديالنا ديال القهوة راه هي راها هي العبار. donc معلقه سكينجبير، معلقه تحميره، معلقه بزار، معلقه جوج معالق كمون، ومعلقة ديال الخرقوم. هنايا المعلقة الخرقوم ما كتكونش عامرة بزاف، يعني c'est-à-dire بحال نص معلقه ديال المعلقة العاديه. هنايا الثومه كنديرو ثلاثة ديال الدريسات ديال الثومه. الا لاحظتوا انا ما تنحيدش ليها القشور، بعد كيتحيدوا بوحديتهم، كيبقاو هما الفوق وكتحيديهم. الا دازت شي حاجة راه كتحيدها بيدك حتى تجي كبيره. هنا ربع كاس ديال الزيت البلديه، وعاوتاني واحد نص كاس ديال زيت الروميه. الا كاينه البلدية زعما عندكم موفره ديروا غير البلديات، هي راه كتجي غزاله. انا كنت كنطيب بها، دابا راك عارفين الزيت غلات شويه. voilà، donc هنايا مشينا كنقطعوا الربيع ودينا كلشي البوطه. هنايا نخليوها تقلى مزيان، هانتوما كتشوفوا. ها هي دابا هنايا راه كاين اللي يقدر يدير المطيشه الحك. انا درت هنا زدت تحميره، ولكن راه يقدر الا زدت المطيشه الحك تجي حمراء اكثر. المهم انايا المهم ما كنتش بغيت ندير مطيشه الحك، شديت معها العكس، ما عرفتش علاش. ولكن المهم حتى بالمطيشه العادية راه كتجي مزيانه، يعني بلا مطيشه الحك كاع. انتم غتشوفوا بلا مطيشه الحك كتجي رائعة ورائعه. هنا البطاطا كنديروها هاد المكعبات، وكنديروا واحد جوج كيسان لاروب ديال الماء. هذاك الربع كنحتفظوا به من بعد، انا نوريكم امتى غادي نزيدوه. هنايا البطاطا غنخليوها طيب. الجلبانه facultatif، يعني اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. هذه غير كانت عندي في الفريكو، بغيت نعاون بها وتعطيني اللوين. هانتوما كتشوفوا هنايا الكرات ديال الكفتة، هنا غندوزو نكوروهم. بالنسبة للكرات راهم كتاخذوا يعني القد اللي بغيتو نتوما. انا وريتكم ربعه القدوده ديال الكفتة اللي كتقدروا ديروا، يعني لا كل واحد على حساب اولا الامكانيات، وثانيا على حساب واش ضياف واش هذا. اذا كانوا ضياف خلاص ما كنديروش بطاطا، كنديروا الكفتة وكتكون شوية كبير، راه الكرات كيكونوا كبار. هنا طريقتي باش كندير جوج كرات à la fois، كندير شوية في بين صباعي وشوية في الراحة ديال اليد ديالي، c'est-à-dire la paume des mains، وكيكوروا ليا جوج كويرات à la fois. هنايا هنا مرة مرة كنحركو، لان راك عارف الطاجين كي يشد شوية البطاطا وداكشي. انا ما كنبغيش ديك النسمه بزاف ديال الحراق، كاين اللي كيبغيها. هنا كنت زدت شوية ال colorant، هذا حتى هو اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. اللي خلاص دار حك مطيشه راه ما غيحتاجش كاع هاد الملون الاصطناعي. ها هو ربع الكاس هنا فين كنزيدوه فاش تكون البطاطا صافي قربت طيب لينا. كنشوفوا البطاطا ديالنا هي دخلها الطياب، donc كنزيدو الكفتة ديالنا باش تجي هي وياها قد قد. هنايا نتوما كتشوفوا غادي نستف هذيك الكويرات ديال الكفتة. بالنسبة للكفته راه تقدروا تبداو من 150 غرام الى 500 غرام، يعني نص كيلو على قد الامكانيات. يعني هاد البطاطا بعدا كتلقى شوية كتلقى كتولي الطاجين كيقد بزاف الناس. انا هنايا زوقتها بالفليفلات، هادو حلوين، انا كيعجبوني في اللون ديالهم، يعني هذا اضافه تقدر تعوضوها بالفلفل الحار bien sûr. انا عندي bébé ما كنقدرش نديرها. هنايا انا ديما بحال اللي قلت لكم ما كنسهاش على البطاطا باش ما تلصقش ليا، ديما كنبقى نكحزها يعني بموس بمعلقه باش ما كان. زوقتها بزويتينات حمرين. وهنايا درت واحد نص حامضه درت فيها شوية ديال الهريسه، عارفين الطويجن كيجي رائع مع الهريسه. نتمنى هاد la recette تعجبكم وما تبخلوش عليا bien sûr باللايكات، وغادي نكون ممتنة الا bien sûr اشتركتوا في القناة ديالي، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، والى اللقاء.